وها نحن أخيرا وصلنا للجزء الرابع والأخير لسلسلة أفلام راس، واللي ما تابعش الثلاث أجزاء الباقيين هتلاقي الروابط بتاعتهم موجودة في الوصف بتاع الفيديو ده إن شاء الله. ولو دخلت على القناة يعني وتعبت نفسك حبتين هتلاقيهم برضه. وبدون ما أطول عليكم يلا بينا على الملخص، وما تنساش بقى تخبط اللايك بتاعك ونقول بسم الله فلنبدأ. وبيبدأ فيلمنا بممثلة مشهورة اسمها شانيا، بتاخد بركات هذا الشيء العجيب علشان الحظ يحالفها وتاخد جايزة أحسن ممثلة النهاردة. وراحت لكاهن ادعى عقد مبروك، ربطته على ايدها وطمنها إن الجايزة هتكون ليها هي. بركاتك يا شيخ عجة. المهم في الليل بتوصل لحفلة استلام الجوائز وبتبوس العقد المبروك وبتنزل بكل ثقة. بعدها بدأوا ينادوا على جايزة أفضل مخرج، والجايزة كانت من نصيب المخرج الشاب أديتيا. استلم الجايزة ورحب بالجميع، ومدير الحفلة قال له انت اللي هتنادي على جايزة أفضل ممثلة النهاردة. فضل أديتيا يمهد لاسم الممثلة، وشانيا قامت وقفت بكل ثقة. والصدمة بقى إن الجايزة راحت لممثلة تانية، والممثلة دي لسه وجه جديد في السينما واسمها سانجانا. قعدت شانيا بصدمة أول ما سمعت الاسم، وخرجت قلعت الرباط ورمته. وظهر لها الراجل ده وقال لها ما تعتبريش اللي حصل لك ده أهانة ليك انتي، الصنم اللي بتعبديه شكله على الله حكايته، لأنه محققش ليكي أي أمنية. انت تقصد إيه بكلامك؟ بطلي تعبدي الصنم اللي مفيش منه منفعة ده، ودوري على حد أقوى منه، قوة تخليكي تحققي كل اللي بتفكري فيه. وعلى فكرة أنا ممكن أوصلك للقوة دي لو عاوزة، يعني ده رقمي، فكري في اللي قلتهولك وكلميني. روحت شانيا لبيتها وكل تفكيرها كان في كلام الراجل. دخل عليها أديتيا بالجايزة بتاعته وقال لها عارف إنك كنت بتتمني إن الجايزة تكون ليكي أنت، بس عاوز أقولك إنها مش بالجوايز يا حبيبتي. امسكي جايزتها اهي، مجرد حجر في إيدينا، مش ده اللي هيحدد قيمتنا، شغلنا اللي بيثبت وجودنا. خدت منه الجايزة كسرتها وقالت له أنا خسرت الجايزة دي 2 ورا بعض، وسانجانا دي اللي كانت بتاخدها هي بتسرق كل حاجة مني. يا حبيبتي هي الحظ معاها دلوقتي وناجحة، مش هتقدري تمنعي نجاحها. هو انت بتكرهي سانجانا ليه؟ هو انت بدل ما تهديني وتقف جنبي في محنتي دي بتعصبني وتقولي انت بتكرهيها ليه؟ انا بحب الشهرة ومش هخلي حد يسرقها مني، فهمت؟ وبعد اذنك عاوز اكون لوحدي دلوقتي، تقدر تمشي. خرج وهو متضايق منها، وهي بصت للشيخ عجة وقالت له خلاص انا مش هصلي لك تاني وهشيلك من مكانك. بعد ما شالته كلمت الشخص اللي اداها رقمه وقال لها قابليني في المكان اللي هقولك عليه. وخدها بالفعل الراجل لمكان مجهول وقال لها انزلي هتلاقي طلبك هنا، بس انا مش هينفع انزل معاكي. نزلت بالفعل واتمشيت في المكان، وكل الموجودين في المكان بقوا يبصوا لها بطريقه غريبه كانهم اول مره يشوفوا بني ادم. وشانيا سمعت صوت في الاتجاه ده بيهمس ليها باسمها، وظهر لها الشخص ده وقال لها ما تقلقيش، اللي انت شايفاه ده مجرد معبد، وانا قفلته زي ما قفلت بقيه المعابد اللي في القريه هنا، لان المكان ده مش للصنم، المكان ده ليا انا بس، واللي بيجي هنا بيكون خلاص ما بيأمنش بأي حاجة. أنا الشخص اللي بتبحثي عنه، واسمي تاردات، تعالي معايا. دخلت شانيا وراه واتفاجئت إنه دخل تاني وراها. اتخضت وقالت له ازاي ده؟ بدأ يحكي لها قصة حياتها بالتفصيل كأنه كان عايش معاه من طفولتها. قالت له انت عرفت عني كل ده ازاي؟ عرفت كل ده لأني شبح مش إنسان. نعم؟ بص كده للمراية. بصيت له في انعكاس المراية وشافته على حقيقته في الوقت ده، وهو قال لها المكان اللي انت فيه ده اساسا مفيش فيه انسان عايش، تستغربيش. شوفي انت عاوزه تنتقمي منها ازاي، وانا هحقق لك رغبتك بالسحر الاسود. ممكن اقتلها او اشوهها لك او اخليها مريضه ومجنونه. هي مش اسمها سانجانا برضو؟ ايوه هو ده اسمها. البنت دي عذبتني وخلتني اتألم كتير جدا، وعاوزاها تتعذب وتخسر كل حاجه وتكره حياتها. مش عاوزاك تموتها، خليها تتمنى الموت بس كده. طلبك بسيط جدا. عمل طردت شوية طقوس وقال لها امسكي المية دي، أنا قرأت عليها تعاويذ، عاوزك تحاولي تنقطي بالمية دي في أي حاجة بتشربها سانجانا، ووقت ما تشرب المشروب روحها هتكون تحت سيطرتي. اعملي اللي قلتلك عليه وسيبي الباقي عليا أنا. روحت وكلمت أديتيا، ولما جالها بدأت تغرب جسمها وقالت له انت عارفني بحب أكسب دايما ومبحبش الخسارة، انت عاوزة ايه؟ سانجانا هتكون انت مخرج فيلمها الجاي، وهتتعرف عليها وتقابلها كل يوم، وهتسمها بمشروب ملعون. الجنون ده عاوزة تقتليها؟ هي مش هتموت، البنت دي عذبتني كتير، وانت الوحيد اللي هتساعدنا ننتقم منها. انت نسيت انك مدين ليا؟ انا ساعدتك في تحقيق حلمك وخليتك مخرج كبير، وجيت الوقت معاد سد الدين. ضعف أديتيا قصادها ولانه فعلا مديون ليها وافق، وهي حكت له هيعمل ايه بالظبط مع سانجانا. وعلشان الخطة تنجح لازم ياخدوا الشيخ عجة يدفنوه في مكان معين الشبح طردت قايل لها عليه. لا مؤاخذة غالي الدين وحش بعيد عنك. بص لها ودفن الشيخ عجة وخد منها المية الملعونة. وبعد ايام بالفعل بدأ في تصوير فيلم سانجانا الجديد، ويوم ورا التاني قدر يتعرف عليها وبقى يخرج معاه يوميا. وفي يوم بعد انتهاء مشهد تصويري عزمها على العشاء. قالت له بص
خلي العزومه عليا وهتبقى في بيتي كمان. يا تصدق انت كريمه قوي. طبعا يا حبيبتي هجيلك البيت. راح لها البيت وطبعا كان معاه الميه، واول ما شافها بدا يمدح في جمالها وجمال بيتها. شكرته وجابت كاسين ويسكي وقال لها غريبه، هو ما فيش ولا صوره لصوره ابوك اللي في الصور دي كلها. ابويا توفى وما حالفنيش الحظ ان اتصور معاه، هو كان بيحبني جدا بس ما كنتش بشوفه غير كل فتره كبيره. يلا بقى الله يكحمه مطرح ما راح. انا ما بقاش ليا حد في الدنيا دي، انا بعافر فيها لوحدي، وليا قلب مشتاق للحب بس مش لاقيه شخص يتقاسم معايا الحب ده. انا قلبتها حزن كده ليه؟ انا هروح احضر العشاء. استغل اديتي عدم وجودها وراح حط في مشروبها الميه الملعونه. وعدى الوقت وفي نص الليل صحيت سنجانة على صرخه عاليه جدا. قامت تشوف في ايه، لقيت التلفزيون شغال وصوت طالع منه بيهمس باسمها وبيقول لها روحك ملكي دلوقتي. قامت مفزوعه من الحلم اللي كان شبه حقيقه. وتاني يوم اثناء تصوير مشهد الفيلم بقت تسمع اصوات غريبه، ومن الصداع في دماغها ما قدرتش تصور. لاحظ اديتيا وقال لها مالك؟ انا امبارح حسيت ان كان في شخص في بيتي بعد ما سبتني، وحلمت حلم وحش جدا. ما تقلقيش ده مجرد حلم، روحي استريحي شويه. رنت بعدها شانيا وقالت له انا سمعت ان سنجانة ما عرفتش تصور النهارده، هو تاثير السحر ابتدى يشتغل؟ انا مش عارف انت هتوصلنا لفين، البنت بتتاذي. حبيبي هي كلها ايام، انت بس ما تنساش تحط لها الميه في اكلها او شربها يوميا لحد ما الميه تخلص. هنعذبها شويه وبعد كده هسيبها، ما تقلقش كل حاجه مدروسه ومتخطط ليها، وطبعا هتعمل ده كله علشاني. نسيت الدين اللي عليك ولا ايه؟ اول ما سمع سيره الدين قفل معاها وطلع الميه المشروب سنجانة وادولها. وبعد ما شربت المساعدين قالوا لها تصوير المشهد اللي جاي هيكون في استوديو رقم 3، وهنا بقى رقم 8 اتحول لرقم 3. استغربت سنجانة ازاي رقم 3 جنب رقم 7، وقالت انا اكيد بتخيل، ودخلت الرقم 3 اللي في وشها. دخلت الاستوديو ما لقيتش اي حس او صوت بني ادم، وسمعت برضه نفس الصوت بيهمس باسمها. مشيت في اتجاه الصوت لقيت مهرج بيقول لها سنجانة عيد ميلاد سعيد. باب الاستوديو اترزع واتقفل، والمهرج جرى عليها ورعبها. واخيرا بعد المعاناه والرعب ده الباب اتفتح وقدرت تخرج. وتاني يوم راحت لطبيب نفسي حكت له على اللي بيحصل لها. الدكتور قال لها ده مجرد خيال. لا يا دكتور دي حقيقه وبحس بكل حاجه بتحصل. طيب احنا هنعمل لك شويه اشاعات نطمن عليكي بيها. قالت حس ان الموضوع زاد عن حده وراح لشانيا قال لها كفايه كده ارجوكي، البنت بتموت من الرعب. هي بتترعب؟ احكي لي كده اللي بيحصل لها. لا ده انت اتجننت رسمي. عملت لك ايه البنت دي علشان تعذبيها بالشكل ده؟ دي بنت ابوها وامها متوفيين وملهاش اي حد. شكلها صعبت عليك يا اديتيا. عارف بعمل فيها كده ليه؟ لان ابوها يبقى ابويا يا اديتيا، وخدته مني هو كمان. ما تستغربش، سنجانة اختي غير شقيقه من ام تانية. ابويا ما كانش بيقعد معانا في البيت ومع سنجانة وامها دايما. هي خدت مني حب ابويا وطفولتي وشهرتي وكل حاجه. انا اتألمت جامد بسببها. اسمعني كويس، انت هتكمل اللي بتعمله غصب عنك. بصلها وقال في باله اسوأ حاجه في الحياه انك تكون مدين لحد، لان هيجي يوم يطالبك بيه بالمعروف اللي عمله معاك. اضطر اديتيا يكمل اللي بيعمله وراح لسنجانة كالعاده بالميه المشروبها وقال لها يلا خد العلاج اللي الدكتور قالك عليه علشان تستريحي. انا مش عاوز استريح، في حاجه غريبه بتحصل لي لازم اعرفها. الخدامه قالت لها اللي بيحصل لك ده بسبب السحر الاسود، انت مشهوره والعين عليكي واكيد في حد بيكرهك. انا اعرف كاهن ممكن يساعدك. اتعصب اديتي على الخدامه وقال لها سحر ايه وخرافات ايه؟ ما تلعبيش في دماغها يا بنت انت، بلا سحر اسود ولا اصفر. خد العلاج يلا يا سنجانة وما تسمعيش كلام البنت المجنونه دي. خدت العلاج بالفعل وقالت له ارجوك خليك معايا النهارده، انا ماليش حد وبحس بالامان لما بتكون جنبي. نام معاه بالفعل وفي نص الليل باب الغرفه اتفتح لوحده. قامت ندهت على اديتيا لقيته غرقان في النوم، فما حبتش تقلقه وخرجت تشوف في ايه. وبمجرد ما خرجت من باب الغرفه سمعت صوت ازاز بيتكسر جامد وصريخ بنت جاي معاه. مشيت في اتجاه الصالون بخطوات بطيئه وشافت الخدامه طعنه نفسها بازاز كتير جدا وشكلها متغير. اترعبت وجريت وهي بتنادي على اديتيا ولقيت الخدامه في وشها. قدرت تهرب وراحت لاديتيا يلحق ناندين الخدامه. خرج يشوف في ايه، لقى بالفعل ناندين واقفه على كرسي وبتجهز نفسها للشنق وبتقول انا لازم اموت نفسي، هو عاوز كده. شنقت نفسها وتاني يوم اثبتت الشرطه انها انتحرت. صدقت دلوقتي ان في حاجه غريبه بتحصل لي يا اديتيا؟ هنعمل ايه دلوقتي؟ راحوا بعدها الكاهن قال لها الدخان اللي انت شايفاه ده لو انت مسحوره هيظهر لك حاجه فيه، ركزي على الدخان كويس. شافت بالفعل وش شبح، والكاهن الكبير قال لهم روح سنجانة في ايد شبح شرير، والشبح ده حابسها في عالم الارواح، وعلشان نحررها لازم ندخل عالم الارواح. قالت له عالم الارواح؟ هو في مكان موجود زي ده؟ ايوه
هما ليهم عالم زي عالمنا، وعلشان ندخله لازم نعمل طقوس في مكان بيضم الأحياء والأموات مع بعض، زي مثلا المقابر. أنا هبعت معاكم المساعد بتاعي، هو اللي هيعمل الطقوس دي. خدهم المساعد بالفعل للمقابر وقعدها بين قبرين، وطلع رباط ربطه على ايدها وايديه، وقال لها انا روحي بس اللي هتدخل لعالم الارواح علشان احررك، وبمجرد ما اعمل الطقوس هتلاقيني فقدت الوعي، واي حاجه هتحصل لي في عالم الارواح هتظهر على جسمي هنا. مش عاوزك تفك الرباط من ايدينا مهما حصل. بدأ المساعد يقرأ الطقوس لحد ما جسده اتخشب وروحه دخلت لعالم الارواح، وشافها على كرسي مربوط بسلسله. قال لها ما تخافيش، بمجرد ما احررك ونخرج من الضوء اللي دخلت منه هتكوني في امان. مسك السلسله المربوطه بيها وحاول يكسرها، ولكن هنا بقى حصل دخول مفاجئ. دماغه اتقطعت في الحقيقه، وسنجانة كانت هتموت من الرعب لحد ما اديتيا قدر يفك الرباط من ايديها. انهارت سنجانة وما بقتش عارفه تسيطر على نفسها لحد ما المعلم اديتيا هداها في اجواء رومانسيه، وزي ما نقول كده حبها، وبقى يتجاهل شانيا وما بيردش عليها. وعدت الايام، وفي يوم وهو خارج لقى ازاز عربيته مكسور ومكتوب على العربيه انت نسيت حبيبتك القديمه ولا ايه؟ راح لها قال لها انت ايه مشكلتك؟ بتكسري عربيتي ليه؟ هو انا مش بعمل اللي انت عاوزاه؟ وبدل سنجانة سمك، عاوزه ايه اكتر من كده؟ اتحولك لكلب مثلا؟ لا يا حبيبي ما تتحولش لكلب ولا حاجه، بس انت شكلك وقعت في حبها، وده اللي انا عاوزاه. انت سهلت عليها المهمه جدا على فكره، لانك بكده هتبقى معاها كل يوم وهتقدر تحط لها السم بكل سهوله. انا مش هعمل كده تاني على فكره، في ناس ماتت بسبب جنونك. الميه بتاعتك اهي، انت ما بقيتيش تهميني في الاساس. استسلمي يا شانيا، النجاح مش بالعافيه على فكره. الله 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 الله، ايه ده؟ دي النمله طلع لها اسنان اهي. انت نسيت فضلي عليك؟ لولايا ما كنتش هتبقى مخرج، وكنت هتبقى مجرد مساعد مخرج جربوع. بتهيألك انت كنت مجرد خطوه، ومش هنكر انك ساعدتيني، بس انا وصلت لنجاحي بمجهودي وشغلي. انت لو مركزه في شغلك ومش باصه لنجاح غيرك ما كنتش هتوصلي لكده، لكن غرورك خلاكي انسانه فاشله. انا بحب سنجانة ومش هخليك تاذيها تاني، فاهمه؟ خرج وهي فضلت تصوت وتضحك وتقول انا ما بخسرش وعمري ما هخسر. وبعد يومين وهو بيصور راحت له وهددته بمقطع فيديو وهما بيمارسوا علاقه مع بعض. بصي يا اديت يا حبيبي، لو ما كملتش المهمه لحد ما ازازه الميه تخلص هوري الفيديو ده لسنجانة، واكيد طبعا انت عارف هي هتعمل ايه. خليك شطور كده وانهي اللي عملته. خد منها الازازه بالفعل وراح لسنجانة، لكن المره دي اداها منوم وخدها لبيته الجديد اللي بعيد عن المدينه. صحيت قالت له انا ايه اللي جابني هنا؟ حبك اللي خلاني اجيبك لهنا، قلت نقضي يومين مع بعض بعيد عن الفن والنجوميه، وانت كمان تريحي اعصابك. تعالي محضر لك احلى فطار. فكر اديتيا هنا انه يقول لها الحقيقه، بس رجع في كلامه. وتاني يوم جاب لها خاتم علشان يطلب منها الجواز، واتفاجئ بوجود شانيا معاها. سنجانة قالت له اكيد انت عارفها، بس قليل جدا اللي يعرف انها اختي غير شقيقه. عاوزه اقول لك اني ما قعدتش معاها بقالي سنين. شانيا جايبه لي فيديو الفيلم ليها هديه، هقوم اعرضه على الشاشه. خاف اديتيا لا يكون الفيديو اياه، واعصابه هديت لما سنجانة قالت الفيديو مش عاوز يشتغل، شكله بايظ. شانيا قالت له شكلك خفت صح؟ ده مجرد تهديد، فاكرني مش هعرف مكانك انت وسنجانة؟ تعبيط يا ابني. ما علينا، المهم في حفله كبيره النهارده، كل مخرجين ونجوم السينما هيكونوا موجودين فيها. عاوزاك السم تحطه في مشروب سنجانة النهارده بكميه كبيره، فاهم؟ وفي الليل اثناء الحفله سلمت على اختها وطلبت من اديتيا يجيب لهم مشروب، وقالت له الكاس بتاعها ما تنساش السم فيها. راح حط الميه كلها وبدل الكاسين، وادى شانيا الكاس اللي فيه الميه طفحته، وطول الحفله كان مركز معاها. قامت قالت له كنت عارفه انك مش محل الثقه، انت فاكرني غبيه؟ الميه اللي اديتها لك من البدايه مش الاصليه يا غبي، الاصليه اللي انا حطيتها في الحلويات اللي سنجانة كلت منها لما كنت معاكم بالنهار. روح بقى دور على حبيبتك شوفها بتعمل ايه. دخلت سنجانة في الوقت ده تظبط مكياجها، ولاحظت حركه غريبه في صرف الميه بتاع الاحواض، ولما بصت حشره غريبه خرجت منهم، وبعد كام ثانيه كميات رهيبه من الحشرات دي خرجت من كل الاحواض، وحصرت سنجانة وبدات تقرص فيها. لحد ما قلعت ملابسها بالكامل وخرجت تجري زي المجنونه بين الناس بدون ملابس، وشانيا فرحانه فيها جدا. والصحافه استغلت سنجانة وبدات تصور فيها من هنا للصبح. جري اديتيا عليها خدها، وهي بعدها حصل لها انهيار عصبي من اللي حصل، وفضحتها بقت في كل الاخبار. وكل المنتجين والمخرجين اللي هي كانت ماضيه معاهم لغوا كل افلامها وراحوا مضوا مع شانيا. وبعد يومين راح اديتيا للمستشفى يزورها، ولقاها هناك العقربه شانيا نازله من عندها. قال لها انت بتعملي ايه هنا؟ مش مكفيك انك دمرتيها؟ عاوزه ايه تاني منها؟ انا مش عاوزه حاجه يا حبيبي، كنت بطلع اكل لاختي حبيبتي، وعاوزه اقول لك ان السم المره دي مفعوله اقوى.
طلع يجري علشان يلحقها، وسنجانة كانت في الوقت ده بتجهز الاكل بس لحقها في اخر لحظه وقال لها اللي بتشربيه ده هو المسؤول عن اللي بيحصل لك بسبب السحر الاسود. وانت عرفت منين؟ اختك اللي عملت ده كله لانها غيرانه من نجاحك، وانا كنت بساعدها لان كان في دين عليها ليها وكنت بسده. اسف يا سنجانة، عارف اني اناني جدا بس صدقيني انا حبيتك. حبيتني؟ انتم دمرتوني وشوهتوا سمعتي. هو اللي بينجح دلوقتي بيعمل جريمه؟ انا خلاص ما بقاش ليا حاجه في الدنيا، ولا شهره ولا اهل، جردتوني من كل حاجه. سيبني ارجوك وامشي. نروح للعقربه اللي عايشه حياتها ولا كانها عملت اي حاجه. والمعلم اديتي راح للمكان اللي دافن فيه الشيخ عجه وحرره واداله حضن ابوي كده. وبعد ما حرره النجفه كانت هتقع على دماغ العقربه. رجعت بعدها لبيتها ولقيت كل حاجه مكسوره وصورتها متقطعه، وعرفت ان في حاجه غلط بتحصل. جريت على الشبح، طردت لمكانه وقالت له هو ايه اللي بيحصل؟ مفعول السحر اتلغى بسبب حبيبك. طيب انا دلوقتي عاوز سنجانة تموت. موتها يا طردات. بصي انا قشطان، ما اقدرش اقتلها لكن اقدر اعذبها لحد ما تموت، وانا موافقه. اعمل كده بسرعه، بس احب احذرك لو حصل لي اي حاجه انت هيحصل لك نفس اللي هيحصل لي. يعني لو حصل لي جرح او خدش انت هيحصل لك نفس المثل. انا مستعده للموت بس هي تموت الاول. تمام، علشان اقدر احقق لك امنيتك لازم تعملي حاجه علشاني. هتعملي علاقه معايا وهتكوني ملكي للابد، وقت مطلوبك الاقيكي. موافقه يا طردات. تعالي لي يا عقربه للسرير الاسود عليك وعلى دماغك. وبعد ما قضت الليله مع هذا الشبح اللي مش لاقي شبح تلمه، راح الشبح طردات في الليل المستشفى وتشكل على هيئه دوده ودخل لودان سنجانة. وبعدها بساعات قلبها وقف والدكاتره عملوا اللازم وانقذوها، بس حالتها كانت لسه في خطر لان الدم مش واصل لدماغها والمفروض كلها ساعات وهتموت. الدكتور قال لأديتي انا مفيش حاله عدت عليا زي حاله سنجانة قبل كده ومش فاهم ايه اللي بيحصل لها. أديتي قال له لو قلت لك ان اللي بيحصل لها ده من السحر الاسود هتصدقني؟ هصدقك ايوه، لاني شفت حالات زي كده كتير والكاهن ده اللي كان بيعالجهم. أديتي قال له انا عارف الكاهن ده، احنا رحنا له قبل كده انا وسنجانة. طلبوا الكاهن بعدها للمستشفى والكاهن قال لهم بمجرد ما يطلع النهار سنجانة هتموت، وعلشان نلحقها لازم ناخدها للمقابر ونعمل الطقوس اللي بنعملها علشان تتحرر من عالم الارواح. لكن في مشكله، انا قوتي ضعيفه ومش هقدر على الشبح ده لان قوته مهوله. أديتي قال له اعمل الطقوس ودخلنا لعالم الارواح، انا لازم انقذها باي شكل حتى لو هموت. الدكتور قال لهم سنجانة مش هينفع تخرج من المستشفى، حياتها هتكون في خطر اكتر ما هي في خطر من الاساس. لو عاوزين تعملوا الطقوس دي نقدر نعملها في المشرحه، المكان ده بيضم الاحياء والاموات برضو مع بعض. وافقوا. في اللحظه دي كان في جثه هامده بتراقبهم. راح كلم شانيا وقال لها طردات بلغنا اقول لك تيجي تسيطري على حبيبك لانه عاوز يحرر سنجانة. والله الشبح متطور وبيعمل مكالمات كمان. السلام. المهم خدوا سنجانة للمشرحه وبدا الكاهن يربط ايد أديتيا بايديها ورش على ايد أديتيا مياه مقدسه هتديله قوه يحارب بيها الشبح. دخل بالفعل لعالم الارواح، لكن هنا بقى المكان اتغير وده بقى نفس المكان اللي شانيا قابلت فيه طردات اول مره. المهم لقى سنجانة قاعده حزينه بتلومه على اللي عمله فيها هو واختها. اعتذر لها وقال انا بحبك ولو هموت لازم احررك. لقاها مربوطه بنفس السلسله وحصل نفس الدخول المفاجئ. سنجانة بقت تقول له اهرب يا أديتيا هيقتلك، اهرب بسرعه. اختفت سنجانة بعدها من المكان وما بقاش عارف هي فين. والعقربه شانيا وصلت المستشفى في اللحظه دي. المهم شاف أديتيا انعكاس الشبح في المرايه وقال والله ما انا سايبك، ومسك المرايه وبقى يضربه بايده اللي فيها الميه المقدسه، وكل ما يضربه كل ما العقربه بتحس بالضرب هي كمان. في النهايه ضربوا الشبح وكسر المرايه، وشانيا استغلت الفرصه ودخلت المشرحه، ضربت الكاهن وقتلت الدكتور وبدات تفك في الرباط علشان تنهي عليهم هما الاتنين. لكن هنا بقى أديتيا الشيخ عجه اداله قدرات وسلاح مقدس، وأديتيا خد السلاح جري بيه على الشبح وضربه وخلصنا من امه للابد. وخد سنجانة خرج بيها من الضوء، وبعد ثواني صحيوا هما الاتنين مع بعض. مش وقت مشاعر فياضه يا ابني انت وهي، انا محدش يقدر يهزمني، انا نجمه وهفضل نجمه. راحت شانيا مسكت ميه نار ده لقيتها كلها على جسمها. وهذه هي نهايه العقربه. وبعد يومين خلصت التحقيقات في الموضوع، وسنجانة وأديتيا اعتزلوا الفن وعاشوا مع بعض في الحرام طبعا. وبكده يكون وصلنا لنهايه فيلمنا. انا صوتي اتنبح والله، قدروا بقى التعب ده. ولو ما اشتركتش في القناه اشترك علشان بننزل هنا حاجات حلوه كتير. وبس كده، السلام عليكم.